للأسف هذه ظاهرة راهي، يعني هذه السنوات الأخيرة راهي ظاهرة كثيرة. علاه ولاو الناس شغل يشروا بعينيهم، يشروا بعينيهم وما ياكلوش، وبعد ما ياكلوش يرموا. هذه هي. الإنسان لو كان يعرف الحاجة يصدقها، لو كان يعرف تعبها ويعرف شقاها يصدقها ولا يرميها. هذه هي. وهي حتى اسعارها يعني ما راهيش في المتناول، يعني باهظه. شوفي حنا لو كان ينحونا هذا البرستيج تولي اسعار يعني تاع اللوز راهو رخيص على هذا البرستيج. تاع اللوز. يعني الحلوة اللي فيها بزاف اللوز الجوز ويخلطوها عيتو. صح، لانه لاحظنا في هذه السنوات بزاف. نقدر نهضر؟ تفضلي حبيبه. يقيد تقدروا ديروا حلوة بالروينه. كيفاش بالروينه حبيبه؟ طمينا. روينه الناس يديروا بها الكاطو. يديروا بها الكاطو هكذا. كاطو غريبيه هكا، كاين روينه يديروا بها غريبيه، يديروا بها les gâteaux كاع. ولا ماشي هي كل ولاية وفاش متخصصة، كل ولاية واش عندها تخصص. شي الولاية. بصح ما تقدرش دير به كلش حبيبه، روينه ما تقدرش ديري بزاف. تقولي لهم حنا في ولاية بوليده زعما، لو كان تقولي لهم بلي ندير لكم بالغريبيه، ماشي بالغريبيه. حنا روينه ياكلوها السكر بالعسل، طمينه بالعسل. بالعسل هكذا. نعرفوا حنا نديروها في العيد نديروا روينه بزيت الزيتون ومزهر، ولا نديروها بصح بالصحراء. حبيبه الميكرو من فضلك، الميكرو حبيبه. الزريره الزريره. الزريره هي اللي مخدومة بالروينه، يعني يحمسوها كيما الطمينه احنا. لا كيما الطمينه هما في الشرق الجزائري يديروا لها عسل، يديروها كي الطمينه، يديروا لها العسل ويديروها، وفي السابع يديروها كيما حنا نديروا الطمينه هما يديروها.